هي جزيئة الدي ان اي اللي هي متتامة، عم تكون بالأسس الأزوتية، كل أدينين مقابله ثايمين، كل ثايمين أدينين، كل جوانين سيتوزين، كل سيتوزين جوانين، وطبعا روابط هيدروجينية. بس أنا بعدهم عن بعضهم حاليا وفاكك الروابط الهيدروجينية، وتم تنسخ كل قطعة، عملية التنسخ على كل طاقة. فأنا عملية التنسخ مثل ما حكينا هي عملية عم تكون متممة بالأسس الأزوتية. فأنا بالطاقة الجديد عندي هذا هون مقابل الأدينين عندي ثايمين، وهون مقابل الثايمين عندي أدينين، وعندي مقابل الجوانين سيتوزين، ومقابل السيتوزين جوانين، وهون ثايمين، وهون 5 فتحة، وهون 3 فتحة. بدنا نلاحظ شغله، انه انا هذا الطاق اسمه المرصاد او الطاق القالب او التمبلت، وهذا لنفترض انه هو الطاق المباشر اللي عم يتم اصطناعه بشكل مباشر، وهو متمم للطاق المرصاد تبعه. متمم يعني هو متمم بالاسس الازوتيه، معاكس له بالاسس الازوتيه، كل ادينين ثايمين، كل ثايمين ادينين، بس هو مطابق تماما للطاق المقابل، الطاق تبع جزيء الام، بس مو المرصاف تبعه. يعني هو عم يتم عمليه التنسق على هذا الطاق، عم ينتج لي طاق متمم، طاق متمم لهذا، بس هو مطابق لهذا. هي المعلومه لازم تركز فيها شوي وتدقق فيها لحتى تفهمها، حتى انه هو شو اسمه مطابق بالاتجاه، 3 فتحه هون، 3 فتحه هون، 5 فتحه هون، 5 فتحه هون، ثايمين ثايمين، جوانين جوانين. وهدول الطاقين، الطاق الناتج عن تنسق هذا والطاق اللي كان مرتبط معه بالجزيء الأم، اللي هدول الاثنين مرتبطين، هدول الاثنين هن المتممين لهذا الطاق الأساسي. هي مشاريع أسئلة فهمية ما مذكورة بشكل واضح بالكتاب. مطابقين بالاتجاه، متطابقين بالاتجاه، ومتطابقين بالأس الأزوتية، وهن الاثنين متممين لهذا. وهذا ما بيقدر يرتبط مع هذا، لانه في ثايمين مقابله ثايمين، وادينين مقابله ادينين، وانا لازم يكون عندي كل ادينين مقابل ثايمين. فهذا الطاق بيقدر يرتبط مع الطاق اللي ناتج عنه، وبيقدر يرتبط مع الطاق يلي ناتج عن هذا الطاق، اللي بيقدر يرتبط هذا وهذا او هذا وهذا. كمان هي مشروع اسئله فهميه. طيب هلا نحن مو هي فقرتنا، بس هي شويه معلومات فهميه لازم انا نوه عليها للضروره العلميه. يعني هلا لازم نفوت بتصليح الدي ان اي. لما انا عم يتم عمليه التنسخ بالاتجاه 3 فتحه لل5 فتحه، اللي هو انا عندي هون طبعا البرايمر 5 فتحه وهي 3 فتحه، وعندي هون انزيم الدي ان اي بوليمريز اللي عم يحركوا انزيم السلايدنج، فعم يجي يضيف لي نيوكليوتيدات. فلنفرض انه صار خطا، وهذا الشيء طبيعي بيصير، يعني بصير بشكل عفوي، بشكل يعني ما في تنسخ 100%، خلص ما في اخطاء، لازم يصير في اخطاء. بس هي الاخطاء يعني في عمليات تصليح لها، وفي اخطاء ما بيتم تصليحها بس هي ما بتاثر على الكائن الحي، لانه هي بتكون بمنطقه غير وظيفيه، مثلا ممكن تكون بالقصيم الطرفي، ممكن تكون بمنطقه من الانترونات، او هي وشو معنات انترونات؟ هي جينات غير فعاله وظيفيا، ما بيتم التعبير عنها ببروتين. فلذلك وبعد جايين على هذا الحكي الانترونات، بس انا لازم اشرحها انه انا في احيانا بصير في عندي اخطاء ما بيتم تصحيحها، بس هي ما بتاثر على الكائن الحي، وهذا الشيء حنشرحه بعدين. فانا في عندي هلا انزيم الدي ان اي بوليمريز جاي عم يرصف النيوكليوتيدات وعم يحركوا انزيم السلايدنج، اجى وحط لي هون مقابل السيتوزين ادينين، فصار في عندي خطا هون. قام بيجي انزيم الدي ان اي بوليمريز نمط الثالث نفسه، او انزيم الدي ان اي بوليمريز نفسه يلي عم يعمل التنسخ، يلي عم يرصف النيوكليوتيدات، بلاحظ هيك بيوقف شوي، بيقول لعمى انا غلطت، حاطط سيتوزين قدام ادينين، فانا لازم صحح. بيرجع بيشيل هالادينين وبيرجع بجيب النيوكليوتيد الصحيح اللي هو الجوانين. فهي اول عمليه تنقيح او تصليح بتم عن طريق الانزيم الدي ان اي بوليمريز نمط الثالث، اللي هو اساسا عم يقوم بعمليه التنسخ. طيب هي العمليه لما يكون الانزيم دي ان اي بوليمريز لساته يعني قدر يلاحظ هذا الشيء، بس هو احيانا ما بيقدر يلاحظ هذا الشيء، لانه اللي عم يحركه هو انزيم السلايدنج. فانا بيجي بيرزق بحط لي هون ادينين وبيكفي، هو ماشي هيك وعم يحط لي بالباقي مثلا صح سيتوزين ادينين ثايمين. فبيجي في آلية ثانية للتصحيح، هي جهاز إصلاح الدي إن إيه. بيجي هذا جهاز إصلاح الدي إن إيه مؤلف من بروتينات، بيجي بعد ما يمر انزيم دي ان اي بوليمريز بيرجع بيعمل تصحيح. يعني مثل وقت انا يكون في عندي معمل، فانا عم بشتغل بشغله، عم بصنع مثلا كنزه، فانا وقت اجي اغلط، انا انزيم الدي ان اي بوليمريز نمط ثالث، وقت اجي اغلط بلاحظ هذا الغلط فبيجي بصححه. ولنفرض انه انا غلطت وما انتبهت لهذا الغلط، بيجي يكون في عامل ثاني هو شغلته يرجع يراجع الكنزات اللي نحن عم نعملها مثلا، يرجع يراجع شو فيها اخطاء ويصلحها.
فنفس الشيء هيك جهاز اصلاح الدنا بعد ما يتم التنسخ بيرجع بيمشي بهذا الاتجاه وبيرجع بيشوف وين في اخطاء بيصححها. فاجا لهون بيوقف بيكتشف انه في غلط. طبعا هون ما في روابط استروجينيه مرتبطه، ففي غلط في تغير باساس واحد، سيتوزين مقابله ادينين، فهذا غلط لازم يكون مقابله جوانين. بيجي شو بيعمل؟ هو مجموعه من الانزيمات والبروتينات، بيجيب انزيم اسمه النكلياز، بيجي بيقطع هذا النكليوتيد اتجاهين وبيشيله، وبيضيف انزيم، بيضيف نكليوتيد عفوا، بيجيب نكليوتيد الجوانين وبيحطه. وطبعا بعد ما جاب الجوانين بضل لسه ما موصول، عم بيجي الغاز اللي حكينا عليه اللي شغلته هي الوحيده هو الوصل، وين ما جبته يلا بيوصل، وين ما جبته بيوصل، بيجي وبيرجع بيوصل هدول الطاقتين، هدول القطع مع بعض. فهي آلية تصليح الدنا. والانزيم اللي عم يضيف الجوانين هو دي ان اي بوليميريز. اي شيء عم اضافه النيوكليوتيدات فهو دي ان اي بوليميريز، اي شيء وصل فهو الغاز. النكلياز هو شغلته القطع، بيقطع القطعه وبيشيلها، بيجي الدي ان اي بوليميريز بيحط القطعه الصحيحه والغاز بيربطه. وطبعا اهم شيء بجهاز اصلاح الدي ان اي، اهم مرحله هي مرحله اكتشاف الخطا، لانه كمان جهاز اصلاح الدي ان اي ممكن يمر وما يكتشف الغلط، لانه مثل ما قلنا في اخطاء بتضل موجوده بالدي ان اي بس هي ما بتاثر، وممكن تصير اخطاء وتاثر، يعني ما شيء اكيد 100% انه اذا صار خطا وما تم تصليحه فهو ما بياثر، لا ممكن ياثر وممكن لا. فمثل ما حكينا اول عمليه تنقيح او اول عمليه تصحيح بتتم عن طريق انزيم دي ان اي بوليميريز النمط الثالث نفسه، هو عم يرصف النيوكليوتيدات، بيجي بلاحظ غلط وبصححه. اذا تفادى هذا الغلط وما قدر ما عرف يا اخي، بيجي جهاز اصلاح الدي ان اي بيجي لهون بيكتشف الغلط. اهم مرحله هي اكتشاف الغلط. بس اكتشف الغلط بيجي النيوكلياز بيقطع القطعه بيشيلها بكبها، بيجيب دي ان اي بوليميريز بيحط نيوكليوتيد متمم له وبيجي الغاز بيربطون. وجهاز اصلاح الدي ان اي ممكن كمان يمرق على الطاق وما يلاحظ انه في غلط، فممكن الاغلاط تضل موجوده. تنسخ عند القسيم الطرفي اللي هو عم يكون بيمثل نهاية الصبغي مثل ما حكينا بالفصل الثالث. فأنا عندي قسيمات طرفية عم تمثل نهاية الصبغي، وبما أنه الصبغي هو جزيئة دي إن إيه واحدة فنهاية الصبغي تمثل نهاية جزيئة الدي إن إيه. كمان نهاية القسيم الطرفي بيمثل نهاية جزيئة الدي إن إيه، لأنه أساسا الصبغي هو جزيئة دي ان اي واحده. حكينا انه نحن عند الثدييات او عند الانسان او الثدييات بشكل عام بالقسيم الطرفي عندي تسلسل متكرر بشكل كبير اللي هو ثايمين ثايمين ادينين جوانين جوانين جوانين، عم يكون بالاتجاه 5 فتحه لل3 فتحه، عم يكون مقابله كشيء طبيعي من ال3 فتحه ل5 فتحه ادينين ادينين ثايمين ستوزين ستوزين ستوزين. هو بالكتاب عم يقول لك انه هذا الطاق اللي هو ثايمين ثايمين ادينين جوانين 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 يعتبر الطاق المرصاف لتصنيع الطاق المتلكئ. فكيف نحن عم يصير هذا الشيء؟ عم يكون هاي ال5 فتحة لل3 فتحة هو الطاق المتلكئ، 5 فتحة ل3 فتحة عم يتم الصنع هون بشكل عام. وهون عم يكون 5 فتحة ل3 فتحة وعم يتم الاصطناع بشكل مباشر للأخير. طيب بس نحن هذا مو حديثنا، نحن حديثنا عن انه حكينا كمان بالفصل الثالث انه في مشكله انه عم يتم حذف منطقه من القسيم الطرفي مع كل انقسام. الانقسام شو بصير فيه؟ بصير فيه تنسخ الدي ان اي اللي هو مضاعفه الماده الوراثيه. فالتنسخ هو المسؤول، التنسخ عند القسيمات الطرفيه اللي هو بمثل عند نهايه جزيئه الدي ان اي هو المسؤول عن مشكله التقصير، اللي هو عم يصير التقصير بالصبغه بالقسيمات الطرفيه حتى توصل لمنطقه فيها جينات، فيها منطقه وظيفيه مسؤوله عن صفه بالكائن الحي بتصير بتاثر عليه وممكن تفعل استموات الخليه وتموت الخليه. بس نحن في عنا انزيم معين عم يحل لنا هي المشكله اللي هي مشكله التقصير. بس نحن خلينا نشرح اول شيء مشكله التقصير كيف رح تتم. قلنا انه هذا الطاق عم يكون طاق متلكئ وهذا عم يكون مرصاف لتصنيع الطاق المباشر. هذا المنطقه طبعا عم يتم الاصطناع 5 فتحه ل3 فتحه بشكل مباشر، وعم يتم هون للاخير وعين الله عليه. هون عم يجي هيك، هي 5 فتحه ل3 فتحه، وهي 5 فتحه ل3 فتحه، وهي 5 فتحه ل3 فتحه. بيجي هذا الانزيم بيشيل بيضيفوا النيوكليوتيدات هيك،
بيجوا بعدين بيشيلوا البرايمرات، بيجي انزيم الدي ان اي بوليميريز النمط الاول بضيف محله النيوكليوتيدات. بس هون بعد ما يشيل هذا البرايمر فهو بنهايه جزيئه الدي ان اي، فما بيقدر انزيم دي ان اي بوليميريز النمط الاول يضيف هون، فانا الطاقه الجديده عم يكون عندي بهذا الشكل. طبعا هذا الشيء ينطبق على هي الجهه وينطبق على هي الجهه، بس نحن ما بدنا نفوت بهذه التفاصيل، نحن بدنا نشرحها ولا كانه نحن عم نشتغل على جهه واحده، يعني هي نهايه الصبغه من هي الجهه، اما هون مو نهايه الصبغه، نهايه الصبغه ما أنا موجوده هون، فنحن بدنا نشرحها على اتجاه واحد، يعني نهايه جزيئه الدي ان اي من هذا الاتجاه فقط، من الاتجاه الثاني ينطبق عليه نفس الحكي اللي احنا نحكيه هون، بس نحن ما عم نشرح، نحن عم نشرح بمنطقه واحده لتسهيل الفهم، ما حاشرح هون واشرح هون، فانا بشرح هون خلص ينطبق على المنطقه الثانيه. فانا مثل ما حكينا عم ينشال البرايمر من هون، فعم يطلع عندي منطقه فيها مثل فراغ، وهذا الفراغ ما بصير مع كل انقسام، عم يصير فراغ، بيرجع بصير فراغ هون، بيرجع بصير فراغ هون، بيرجع بصير فراغ هون، اخر شيء بتوصل لمنطقه فيها جين معين، فيها منطقه دي ان اي مسؤوله عن صفه وظيفيه بالكائن الحي، بتاثر على هي الصفه، بصير في مشاكل بالكائن الحي وبالخلايا الجسديه وممكن تاثر عليها. طيب فهن اجوا على نوع من انواع الاوالي، طبعا مو الثدييات، نحن هلا المثال اللي حنشرحه عن الاوالي، فنحن شو الشيء اللي حيختلف؟ هذا التسلسل اللي موجود بالقصيمات الطرفيه هذا عند الثدييات، فانت رح تيجي وقت تشوف على الشرح تحت رح تلاقي انه هذا النيوكليوتيد متغير، حتسال حالك ليش متغير؟ فهو بسبب انه نحن هون صرنا عم نحكي على الاوالي مو على الثدييات. هي السؤال كثير بيسالوا عليه، يعني ما بعرف ليش، مع انت كنت فوق عم تحكي على الثدييات والتسلسل هذاك اللي هو ثايمين ثايمين ادينين جوانين جوانين جوانين، هذا التسلسل موجود بالاوالي، ثايمين ثايمين والباقي جوانين، هو اسمه الطاق الغني بالجوانين وهذا الطاق الغني بالسيتوزين. بس نحن المشكله نفسها، هذا عم يتم اصطناعه، هذا عم ينشيل البرايمر من هون، فعم يصير في فجوه، وطبعا هي الفجوه عم تكون بهذا الحجم على هذا التسلسل كامل، عم يصير في فراغ. فبيجي انزيم اسمه انزيم التيلوميريز او التيلوميراز، مثل ما بدك الفصل، مهم تفهم انت. بيجي هذا الانزيم هو انزيم معين فيه تسلسل نيوكليوتيدي من ار ان اي، التسلسل المعين هو ادينين ادينين سيتوزين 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 ادينين سيتوزين سيتوزين. هي القطعه او هذا التسلسل اللي عم يكون بالار ان اي تبع الانزيم التيلوميريز عم يكون مثل اداه ارشاد، بتجي هي القطعه بتشوف منطقه متممه لها ترتبط فيها، اللي هي عم تكون هي، شوفها ادينين ادينين سيتوزين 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 ثايمين ثايمين جوانين، فهي المنطقه هي متممه لهي، فبصير عمليه التجاذب. وليش ما بصير عمليه تجاذب بمنطقه ثانيه؟ لانه بالمناطق الثانيه انا عندي طاقان موجوده من الدي ان اي هون، فبيجي هذا الانزيم رح ارسم له هيك على شكل بروتين، وفيه هون التسلسل اللي هو ادينين ادينين سيتوزين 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 سيتوزين، وفي له كماله اللي هو ادينين ادينين سيتوزين. هذا الانزيم له فعاليه كمان اسمها الانتساخ العكسي، فانا بيكون عندي هي القطعه تبعيته هي من جزيئه الار ان اي، بصير عليها تفاعل معين بواسطه الانزيم اللي هو انزيم الناسخه العكسيه، بيصنع لي من قطعه الار ان اي اللي موجوده هون قطعه من الدي ان اي، بيصنع لي قطعه اضافيه على الطاقه الام اللي موجوده انا، اللي هي عم تكون هون القطعه المصطنعه تي تي جي، بيصنعها وبيرجع بيتحرك. كيف بيرجع بيتحرك؟ بيجي هدول الثلاث قطع شايفهم انت متممين لهذا، بيجوا هدول بيصيروا هون والانزيم بيتحرك بهذا الاتجاه وبيرجع بيصنع لي قطعه ثانيه، فانا خليني ارجع ارسمه، هدول رح احطهم هون انا مشان ما تضيع. بيجي هيك، هون صرنا هون تي تي جي جي جي، وهون عندي هي القطعه تي تي جي اللي هو صنع الانزيم عن طريق الانتساخ العكسي، اللي بيكون عندي قطعه ار ان اي بيصنع لي منها قطعه دي ان اي، وهذا الشيء رح نحكيه لقدام. بيرجع بيتحرك مثل ما قلنا وبيرجع بيصنع قطعه هيك لحتى يصير في عندي مساحه معينه انا هون هون، بيرجع بيصنع هالقطعه وبيروح الانزيم. بعد ما راح انا صار في عندي هلا مسافه اضافيه، انا وقت ما كانت عندي هي المسافه الاضافيه ولنفرض رجع ارتبط البرايمر هون اللي هو 5 نيوكليوتيدات اللي هو هذا، رجع ارتبط وبده يضيف ضاف وانشال، يعني انا بدون المسافه الاضافيه دائما قد ما جبت برايمر وربطته هون وضفت نيوكليوتيدات
رح يضل في فجوه، وهي الفجوه رح تزداد مع الانقسامات، واخر شيء بتوصل لمنطقه وظيفيه. فانا ما بستفاد، لازم يكون عندي قطعه زائده بالطول عن الجزيئه الام اللي هي عم تكون هي. بيجي البرايمر بيرتبط هون، وبيجي بضيف نيوكليوتيدات باتجاه 5 فتحه ل 3 فتحه، بضيف نيوكليوتيدات. فانا القطعه هي شايفها رجعت تتعبت بدي ان اي، رجعت تتعبت بدي ان اي. فشو صار عندي؟ صارت عندي هي القطعه تعبت بدي ان اي. هون اذا رجع انشال البرايمر بده يرجع ينشال، ورح يضل هون في عندي فراغ، بس هذا الفراغ غير مؤثر لانه انا اساسا هي القطعه عندي اضافيه. فلنفرض انه هون ضل عندي الفراغ انا، ورجع صار انقسام على الخليه، رح يرجع يجي هذا الانزيم ويرتبط هون ويرجع يعطيني قطعه اضافيه زياده، ويرجع يصير في فراغ بهذيك القطعه. فانا هون صارت عندي الخليه خالده، يعني الخليه قد ما انقسمت ما عم يصير في فجوه، لانه الفجوه المنطقه الوظيفيه، فلنفرض انه المنطقه الوظيفيه هون، فانا صار عندي هون في دي ان اي، وهون صارت الفجوه، ورجع صار انقسام، رجع اجى الانزيم ونسخ لي ناسخه عكسيه، ورجع مدلي، ورجع صار في فجوه بس بعيده، عم تصير بعيده، عم تصير بعيده، ما عم تقدر توصل لهون، ما بتقدر توصل لهون، لانه كل مره عم بيصير في فجوه هون، عم بيجي الانزيم ويصححها ويضيف نيوكليوتيدات زياده ويعمل عليهم بعدين التنسخ. عمل انتساخ عكسي، بعدين بيرجع بيصير التنسخ بيرجع بيصير عن طريق شو؟ بيجي برايمر دي ان اي بوليمريز النمط الثالث، بيجي ليكاز بيوصلهم مع بعضهم وخالصين. هي الخلايا الخبيثه السرطانيه، نحن مثل ما بنعرف الخلايا الخبيثه السرطانيه قد ما انقسمت بتضل انقسامات لا نهائيه ما بتموت. اما الخلايا الجسديه اللي بالطبيعي اللي بجسمنا في لها عدد انقسامات معينه، بعدين هي الفجوات اللي كنا عم نحكي عليها رح توصل للمنطقه الجينيه للمنطقه الوظيفيه وتجي تاثر عليها وبعدين بتموت الخليه. اما الخلايا الخبيثه بما انه عندها هي انزيم تيلوميريز بيجي بضل عم يحافظ على طول جزيئه الدي ان اي الاساسيه، فما عم توصل هي للمنطقه الوظيفيه قد ما شال برايمر. يعني هون رح يضل في فجوه، بس بيرجع بده يصير انقسام ثاني، فبصير مثلا في فجوه هون، بيرجع انزيم التيلوميريز بيجي بضيف اضافات جديده وبيخلي لي هي القطعه نفس الطول.